في الحياة العملية بعيد عن التقنية يعيش الناس حياتهم بأشكال مختلفة، لكل منهم حياته الخاصة ولكل شخص نزواته الخاصة كذلك، ويتشارك مجموعة من الأشخاص عدة أشياء تربط بينهم فيقررون إنشاء رابطة لممارسة ذلك المعتقد معا، إلا أن بعض المعتقدات قد لا تكون طبيعية أو قد تنتهك حقوق الآخرين مما يجعل ممارستها محرما أو يعاقب عليه القانون. أهلا بكم في قناة تي أند اي مع أحمد إبراهيم، وفي فيديو جديد هنستعرض فيه 5 أشياء لن تجدها إلا في الديب ويب. جلد الإنسان يعتبر الإنسان مادة لا كائنا في عالم الديب ويب. أريد أن أبدأ بشيء بسيط في البداية، فجلد الإنسان مادة غالية السعر ومطلوبة بكثرة في الديب ويب. لكن لماذا؟ يتم استخدام جلد الإنسان من أجل صناعة بعض المواد الجلدية مثل الحقائب وبعض المواد الديكورية الجلدية، وأحيانا حتى الأساس. تبدأ أسعار جلد الإنسان من $1200 فأكثر، ويختلف سعره حسب اللون والعرق. ونطرح هنا السؤال الأهم: من يشتري مواد مصنوعة من جلد الإنسان؟ يوجد ما يسمى بهواة جمع الأعضاء الآدمية الذين يعشقون أي منتج مصنوع من أدوات آدمية. قد يذكركم هذا بهواة جمع الحيوانات المحنطة وتعليقها على الحائط. الأمر شبيه بذلك، ولكن هذه المرة جلد الإنسان. أعضاء الإنسان. لماذا التفريق بين جلد الإنسان وأعضائه؟ سنخبرك بالسبب. أعضاء الإنسان هي الأخرى لها مكانها في الديب ويب، بل ولها مواقعها الخاصة من أجل بيع أو شراء أي عضو آدمي تريده، سواء أعضاء داخلية مثل الكلى، الكبد، القلب، أو أعضاء أخرى. فعشاق جمع الأعضاء الآدمية يعشقون دائما الحصول على هذه الفرص من أجل تكملة تجميعاتهم لأفضل العيون البشرية. مثلا بيع الأعضاء لا ينتهي عند جمع الأعضاء الآدمية، بل يتم بيع بقية الأعضاء في السوق السوداء. الذين يحتاجون لبعض الأعضاء العملية مثل القلب الذي يصعب الحصول عليه بطريقة قانونية، فيلجأ للديب ويب والتفاوض مع بعض الباعة والحصول عليه في الأخير. أما السبب الأصلي لما أعضاء الإنسان وليس جلده، لأنه يوجد في الديب ويب آكلي لحوم البشر. القتلة المأجورين. الأمر حقيقي، ليس بنفس خيال لعبة هيتمان، لكن حقا يوجد قتلة مأجورين يستعرضون خبراتهم وإمكانياتهم للقتل على الديب ويب، وهناك مواقعهم الخاصة، وأشهرهم هو موقع هيتمان. يمكن للراغبين في استئجار قتلة محترفين الولوج لمواقع مخصصة على الديب ويب، ثم اختيار القاتل وقدراته وطريقة القتل، تسديد المبلغ عن طريق البيتكوين. والبيتكوين هي عملات رقمية متداول استخدامها بصورة كبيرة في عالم الديب ويب، حيث أنها يصعب تعقبها، لذلك فهي الوسيلة الآمنة للدفع داخل الديب ويب. ثم تحدد للقاتل بعض المعلومات عن الهدف: أين يعيش، روتينه اليومي، جنسه، وما عليك إلا الانتظار إلى حين تنفيذ المهمة. أصبح القتل وسيلة أسهل من الديب ويب. جعل العالم قرية صغيرة، وهو أيضا قام بتسهيل العديد من الأشياء من بينها عملية القتل المأجورة. يمكن للقاتل المأجور أن يكون فردا أو جماعة، فحتى بعض العصابات قد أدركت نظاما للمعلومات في حياتها وأصبحت توفر إمكانية تسديد الخدمات عبر الديب ويب. في حال كنت تتساءل عن الأشخاص المهتمين أصلا بالاستئجار هؤلاء القتلة، ففي الغالب يتم استخدامهم كوسيلة قوة أمام الأطراف السياسية مثل التهديدات أو تنفيذ عملية اغتيال سياسية، لكن لا يحد هذا خدمتهم. فيمكنك حتى مهاجمة وقتل الكلب الخاص بجارتك إن كان يزعجك بنباحه في الليل، ما دمت ستدفع حقهم كاملا. البيدوفيليا هو اغتصاب الأطفال وتصويرهم ونشر فيديوهاتهم على الديب ويب. الكثيرون يستمتعون بذلك في ذلك العالم السفلي، لكن للضرورة أحكام، ويجب أن تحذر بما يقبع خلف فيسبوك وتويتر ومواقع التواصل الاجتماعي البسيطة. بيزنس يضحي الإنسانية. بيزنس يقضي على الآلاف من الأطفال لم يجدوا من عمرهم سوى سنوات قليلة، بل الأسوأ أنه كلما كان السن أصغر كان السعر أكبر. حصص تعذيب البشر. الإنسان كنزعة فريدة، يشعر دائما أن الآخر يهدده، ويتمنى دائما أن يأتي القدر بشره على الآخر. إلا أن البعض لا تنتابه كنزعة عابرة، بل يجب أن يشعر بها ويعيشها. من هذا المبدأ ظهرت حصص تعذيب البشر. تقوم هذه الحصص في الأساس على خطف بعض الأفراد أو شراء بعض الأفراد تارة أخرى، ثم بعدها يجدول منظم الحدث حصة تعذيب لذلك الإنسان مسكين. يتم نشر إعلان للمهتمين بذلك للولوج لغرفة محددة، يتم الدفع قبل الولوج، ويوازي المبلغ المدفوع ملايين الدولارات أحيانا. ثم بعدها تبدأ حصص تعذيب الشخص. يطرح المشاهدون أفكار للتعذيب، ويقوم المعذب بتنفيذها. يستمتع الأشخاص بالمشاهدة من أجل إرضاء شهواتهم اللا أخلاقية. وبكده تكون خلصت حلقتنا النهاردة، وما تنساش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد، وفضلا ادعمنا بلايك، ولو عندك أفكار جديدة حابب نتكلم عنها في الفيديوهات الجاية اكتبها في التعليقات. سلام.